مش عاوزه ابان احسن يعني عادي زي ما انا، فانا عاوزه اخف حاجه. الفاونديشن لو مش عاوزه تحطي بلاش يعني حاجه بسيطه. مش بحب الكونسيلر يعني بحسه بيبقى بيخوف كده. ليه؟ يعني مش هتحسي بيه اصلا. يعني مش عاوزه اتغير ومش عاوزه يعني احس ان في بودر على وشي، يعني عاوزه الموضوع يبقى سموث قوي وكريمي وكده. يعني انا مش بحط ميك اب خالص خالص. جربت صحابي يحطوا لي وكده ما حبيتش نفسي فيه. بس كده؟ اه طيب بس عشان نبقى متفقين كده كده لازم نحط كونسيلر عشان نداري سن، او مفيش هالات كتير ولا حاجه، بس نداري او نوحد اللون يبقى كله زي بعض. انا جايه والعيبه معتمده عليكي يعني. نبدا. ماشي. كان مريح قوي. جاي من مكان بعيد عن طنطا يعني مثلا ساعه ونص تقريبا في الطريق او كده. ترجعي تاني نفس المكان؟ هي الخطوبه هناك؟ خطوبه هناك. بس انا مش سحبها كده، انا عاملاها فوق شويه زي الكات قوي شويه. تمام. من طنطا وكده والبيج بتاعتي هم اختاروا. هم اللي اختاروا يعني؟ انا مش بعرف في الميك اب خالص، فهم اللي قالوا لي دي كويسه. طب العريس اصلا منين بقى؟ من نفس البلد بتاعتي وهو اللي اختارك برضه كمان. فرشة كمان. حلوه قوي. السحبة ايه بقى؟ مش باينه خالص، انا كنت مفكراها كبيره قوي كده. حلوه قوي، شكله حلو قوي من الجنب. بس حلوه قوي. اللي عملت اوكي عينك تحت. تعالي تعالي تعالي.